هسه الجمهور العراقي ما عنده اي شيء يفكر بيه، يفكر بس شلون يشوف المباراة. والله العظيم عفو عليك وصلت، والله اذا ما اخليك تشوف المباراة بالقران لا اسمع عراقي ها ولا انشر لك بعد مقطع فيديو واحد اذا ما خليتك تشوف المباراة مال العراق ومال الاردن. بعد ايش تردون؟ يعني ادري بكم انتم محتارين والله العظيم، خاصة خطيه اللي العسكري اللي يلزم واجبات، اللي الموظفين، الطلاب، الكذا، والله العظيم اخليكم تشوفونها والله بعد قسما بالقران. المهم شباب افتح لكم بث مباشر صوره وصوت بالانستا، صوره وصوت واضح. اذا لقيت هيك قواش هاقد قل انت ما تعرف تسولف، صوره وصوت بعد. هذا شوف الانستا مالتي عباس مهند، تعالوا ضيفونا على الانستا، وان شاء الله يوم الاثنين افتح لكم بث مباشر صوره وصوت بالانستا. هذا حساب الانستا، الكل تجي، حياكم الله.